سيداتي وسادتي في هذه الأثناء اللقطة التي نشاهدها الدموع على وجه لوسيانو فييتو اللي كان يريد دخول التاريخ والفوز بهذه الكأس العالمية في مسيرته كلاعب بلون الهلال. لوسيانو فييتو تألق في هذه البطولة وسجل أفضلية فريقه في مباراة فلامينغو بعد أن تسبب في ركلتي جزاء وسجل الهدف الثالث في تلك الموقع اللي يستعد لمواصلة مشواره في دوري الأبطال، وأيضا لبطل أوروبا اللي يستعد للدفاع عن لقبه في الشامبيونز ليج. القائد كريم بنزيما جاء في توقيت حاسم بصراحة في هذه البطولة. كريم بنزيما عنده رقم مهم جدا، اللاعب الفرنسي الأكثر تتويجا في التاريخ على مستوى كرة القدم الفرنسية. كريم بنزيما مباراة كبيرة في هذا النهائي، ثم واحد من نجوم هذه البطولة، لاعب هلالي في المنصة الشرفية يتم تكريمه بالنسبة للوسيانو فييتو اللي قدم مردود كبير ورائع في هذه البطولة الرائعة والكبيرة جدا. يتم تكريمه من جانب ياسر المسحل رئيس الاتحاد السعودي لكرة القدم. ظهور رائع في مباراة فلامينغو ومستوى كبير جدا أيضا في النهائي. جائزة البرونزية في هذه الأثناء للوسيانو فييتو. فيدريكو فالفيردي نجم ريال مدريد، مباراة كبيرة أيضا في هذا النهائي بالنسبة لفيدريكو فالفيردي. ثاني أفضل لاعب في هذه البطولة، ثم الأفضل فينيسيوس جونيور نجم الميرينجي اللي قدم أيضا مباراة نهائية كبيرة للغاية في هذه البطولة في هذا الاحتفال عالمي بريال مدريد. جونيور يواجه صعوبات كبيرة على مستوى الليغا، شيء يتعلق بالعنصرية من جانب بعض المشجعين، لكن فينيسيوس يواصل اللمعان والتألق وإبهار العالم بمستويات كبيرة. أفضل ثلاثة لاعبين في البطولة فينيسيوس جونيور، فالفيردي، لوسيانو فييتو، لاعبين من ريال مدريد ولاعب من الهلال في ختام هذه البطولة. وتحية طبعا للمنصة الشرفية فلورنتينو بيريز، سعيد جدا بما تحقق لفريقه ولنجومه في هذه البطولة. أعتقد أنه أيضا فهد بن نافل فخور بهلاله وبما قدم في هذه البطولة الكبيرة جدا من مستويات، وأصبح وصيف العالم، وهو إنجاز غير مسبوق في تاريخ كرة القدم السعودية. الهلال سيسعى لأن يبني على هذا الإنجاز وأن يحقق الكثير. طاقم التحكيمي في هذه المباراة أنتوني تايلور من إنجلترا، ويساعد أغاري بيسويك وآدم نونا أيضا من إنجلترا. أدار المباراة بدون إخراج انذارات. حكم رابع نينغما من الصين. حكم الفيديو ماسيميليانو إيراتي من إيطاليا. يساعد أيضا مينغ فو من الصين. طاقم التحكيم الذي أدار هذه المباراة بمستوى عالي جدا. لحظات تاريخية ومهمة في كأس العالم للأندية هنا في الرباط. أمام جماهير تعشق كرة القدم، مساندة كانت كبيرة للفريقين، للريال والهلال في هذا الكرنفال العالمي. صورة لطاقم التحكيمي حب يكون فيها رئيس الاتحاد الدولي فيفا
إنفانتينو في هذه اللقطة، ثم يعود لتتويج بعد ذلك طرفي النهائي. الدور على وصيف أبطال العالم، زعيم آسيا وأكثر أنديتها تتويجا بدور الأبطال، هلال المملكة، اللي قدم مستويات كبيرة في هذه البطولة، فخر الزعامة والرجال. الهلال يلقى التحية والممر الشرفي من أعتى وأكبر أندية أوروبا في هذه اللقطة، والتحية من المنصة الشرفية ورئيس الاتحاد الدولي والبقية، بعد أن قدم مستويات كبيرة في هذه البطولة وحصل على المركز الثاني في رقم جديد في تاريخ هذا النادي. لكن على وجوه لاعبيه الكثير من الحسرة، لأنهم اعتادوا أن يكونوا في المركز الأول، أن يكونوا في القمة، لا يحبون أن يكونوا وصيف أو مركز ثاني. هكذا هي تقاليد الهلال من سنوات طويلة على مر أجيال، والنجوم اللي مثلها هذا الفريق التاريخي اليوم في مباراة نهائية ضد ريال مدريد بالذات، ليس بالأمر سهل الظهور بهذا الشكل وتسجيل 3 أهداف في النهائي. رغم ذلك فإنه أظن أنه بعض الجماهير الهلالية عندهم غصة، أنه كانوا يتمنون اكتمال عناصرهم في هذه البطولة، وأيضا أنه في الفريق في النهائي كان يمكن أن يقدم أداء أفضل على المستوى الفردي وعلى المستوى الجماعي. لكن لحظات مهمة وتتويج لمجهودات رائعة. وصيف بطل العالم الهلال السعودي، صاحب المركز الثاني في كأس العالم للأندية. تحية لرامون دياز، لنجومه اللي قدموا مستويات كبيرة. هذه صورة تاريخية لفريق الهلال السعودي اللي رفع الراية السعودية في كأس عالمية كبيرة. رامون دياز يهنئ فلورنتينو بيريز بهذه البطولة، وبالتأكيد يتمنى دياز الكثير في المستقبل للهلال، سواء استمر معه أو ترك مشواره مع الزعيم بعد سنوات حافلة. ثاني العالم، صاحب المركز الثاني في بطولة كأس العالم للأندية والميداليات الفضية، الهلال السعودي المتوج بلقب دوري أبطال آسيا مرتين في آخر 3 مواسم، والفائز ببطولة الدوري 3 مرات متتالية، المرة الأولى منذ ما يقارب 20 سنة. الآن الدور طبعا على الميرينجي، ريال مدريد بطل في كل زمان وفي كل مكان وفي كل مدينة وفي كل ملعب. جيل كبير جدا للميرينجي، اعتاد على الفوز بالبطولات مع مدرب يرغب منتخب البرازيل في أن يكون معه في الأيام القادمة. بالنسبة لكارلو أنشيلوتي، سانتياغو برنابيو عنده 32 لقب. اليوم فلورنتينو بيريز الرئيس عنده 31 لقب، لكن المدربين الأكثر تتويجا مونيوز 15 بطولة، زيدان 11، أنشيلوتي 9 ألقاب. اللاعبين الأكثر تتويجا في تاريخ الميرينجي مارسيلو ب25 لقب، بنزيما ب24، خنتو يملك 23 بطولة في تاريخه مع ريال مدريد. عن أساطير نتكلم، وعن أسماء، وعن نجوم، وعن بطولات، وعن أرقام، وعن تتويجات، وعن أمنيات، وعن فريق يصنع المستحيل، وعن فريق يحقق الكثير. جيل بعد جيل يصعد إلى منصات التتويج، وسيطر على كرة أوروبا لسنوات، حقبة الذهبية اللي كانت مع زيدان، قبلها في كارلو أنشيلوتي وبعدها لكارلو أنشيلوتي. اعتاد ريال مدريد أن يكون هو الزعيم، هو البطل عالميا، هو الكبير على مستوى كرة القدم الأوروبية، هو الأغلى أيضا. وبالتالي فإن من أجل هذا الشعار لابد أن ريال مدريد يحافظ على هذه التقاليد وعلى هذه الشخصية وعلى هذه الجينات البطولية، من أجل تتويج بعد آخر كريم ولقب بعد آخر بنزيما. كريم حضر في النهائي بعد أن غاب عن دور نصف النهائي، وكان لحضوره أثرا مهما بعد أن سجل هدفا في هذه المباراة النهائية.